خالد طول الوقت بيفكر ايه اللي هيحصل لو، طب هعمل ايه ساعتها، طب ليه حصل كذا، طب ليه انا ما عملتش كذا، وغيرها من اسئله كتير خالد بيتعب دماغه بيها. وهو ده التفكير المفرط. بس ليه خالد عنده تفكير مفرط، وازاي يخلص منه، وايه سلبيات التفكير المفرط على خالد، وهل التفكير المفرط له فوائد؟ كل دي حاجات هنعرفها مع خالد في الفيديو ده. يلا نبدا. اول حاجه، هو ليه بيجي لنا التفكير المفرط؟ ده ليه اسباب كتير. اول سبب هو القلق من حكم الناس. بتقعد تفكر هما يقولوا عليك ايه، ودي حاجه مشتركه بين التفكير المفرط والرهاب الاجتماعي اللي انا اتكلمت عنه قبل كده. تاني سبب هو الخوف من الفشل. لما بتبدا في حاجه جديده مهمه في حياتك، تفضل تفكر في كل سيناريوهات فشلك ومش بتفكر في سيناريو واحد ايجابي. فمش هقولك ما تفكرش في السيناريوهات السلبيه، بس على الاقل فكر في السلبي والايجابي. تالت سبب هو التجارب السلبيه السابقه، زي ان حد خانك فبتبقى خايف وبتفكر طول الوقت مين تاني هيخونك، او حد استغلك فبتفضل تفكر في تصرفات اللي حواليك خوفا ان حد فيهم يستغلك برضه، وغيرها من تجارب سلبيه كتير بتسبب التفكير المفرط. دلوقتي عرفنا ليه خالد بيفكر كتير. ايه بقى سلبيات التفكير المفرط؟ التفكير المفرط فيه سلبيات كتير. اولهم نقص التركيز وعدم الحضور العقلي في اي مكان. يعني هتلاقيه قاعد معاك بس هو مش مركز معاك ولا حاضر ذهنيا معاك، لان دماغه بتفكر في 100 حاجه وبيحلل سيناريوهات منها حصل ومنها ما حصلش. تاني سلبية هي المشكلة في النوم. خالد لما بيخش ينام دماغه بتفضل شغالة وتجيب في القديم والجديد وبتفكره بحاجات هو مش عايز يفتكرها، وده بيصعب جدا عليه النوم لدرجة إنه ممكن يفضل طول الليل بيفكر وما ينامش. تالت سلبية هي الخوف والقلق الدائم، وده عشان خالد بيتوقع الأسوأ وبيتخيل سيناريوهات سلبية ما حصلتش، وده بيخليه دايما خايف إن السيناريوهات السلبية دي فعلا تحصل في الحقيقة، وده بيسلب من خالد راحة البال والتركيز والسعادة في أي حاجة بيعملها. وقصاد كل السلبيات دي في إيجابية واحدة بس، وهي إنك أنت تبقى جاهز لأي سيناريو مستقبلي هيحصل، بس ده في حالة إنك أنت بتفكر في الحاجات المستقبلية بس، بتفكر في حاجات ممكن تحصل. أما لو بتفكر في حاجات حصلت خلاص، فوقتها الإيجابية الوحيدة دي مش هتبقى موجودة. وأهم جزئية هو إزاي نخلي خالد يتخلص من التفكير المفرط. بس قبل ما أقولك، حبيت أقولك على سيرفر الديسكورد اللي عملناه، وهو أول سيرفر ديسكورد عربي مخصص لتطوير الذات. هتقدر تسأل على أي مشكلة بتواجهك وهتلاقي جواب دايما، وغير كده هتلاقي ناس شبهك عايزين يبقوا أفضل نسخة من نفسهم. وهيكون في أنشطة كتيرة مفيدة ليك إن شاء الله نعملها في الأيام الجاية، زي تعليم التجويد. صوت الواقع لما انا المشاوي كان بيقول ايه، كان بيقولها ازاي؟ اذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. شايف كل حرف طالع ازاي؟ فما تضيعش على نفسك الفرصة دي وخش السيرفر من اللينك اللي في الديسكريبشن. نرجع للفيديو. دلوقتي ايه اللي المفروض خالد يعمله عشان يخلص من التفكير المفرط؟ هما 6 حاجات بس، لو طبقتهم يا خالد ان شاء الله تتخلص من التفكير المفرط. اول حاجة هي الكتابة. لما بتكون بتفكر في حاجات كتير خصوصا لخطط او قرارات، اكتبها في ورقة عشان تكون اوضح ليك، وفي نفس الوقت انت هتفضي دماغك لما تكتب اللي انت بتفكر فيه. تاني حاجة هي الصلاة. الصلاة هتفصل دماغك وهتساعدك تريح من زحمة الحياة والتفكير فيها، حتى لو لوقت بسيط. وغير كده انت لو صليت بخشوع هتلاقي ان حضورك الذهني عموما بيزيد مع الوقت. تالت حاجة انك تاخد قرار. لو قاعد بتفكر كتير في قرارات انت عايز تاخدها، بكل بساطة قول لدماغك وقفي تفكير ولا ناخد قرار. وفعلا الكلام مع النفس بيأثر جدا. وبعدها اتكل على الله وقرر بمنطقية، وابعد عن التفكير كتير في القرار عشان لو فضلت تفكر كتير عمرك ما هتاخد القرار. رابع حاجة هي التفكير بإيجابية. أكيد الدنيا فيها مشاكل كتير وسلبيات كتير، بس ده ما يمنعش إن لسه في جزء إيجابي في الحياة، وعشان كده حاول توازن شوية بين التفكير السلبي والتفكير الإيجابي، ده على الأقل. ولو تقدر طبعا إنك أنت تكنسل التفكير السلبي يبقى كله تفكير إيجابي هيكون أفضل بكتير. وخامس حاجة هي تجنب الكافيين قبل النوم، عشان ما تديش فرصة لدماغك إن هو يكون فايق للتفكير المفرط اللي قبل النوم ويكون مرهق بالفعل فتنام على طول. سادس حاجة والأهم هي الإيمان بالقضاء والقدر. ليه تقعد تفكر كتير في اللي يحصل وربنا مخطط لك مستقبلك، وحرفيا مش مطلوب منك غير السعي؟ ولا انت مش واثق في خطة ربنا ليك؟ وبعد ما خالد بدأ يطبق ال6 حلول دول، دماغه بقت اهدى واصفى وقادر يركز في حياته ويعيشها فعلا. بس خالد لسه عنده مشاكل تانية زي الرهاب الاجتماعي والاكتئاب، فانصحك يا خالد تشوف الفيديوهين دول عشان هيساعدوك فعلا، واشترك في القناة عشان يوصلك كل فيديو جديد وتستفاد منه.